مرحبا، أهلا وسهلا. معكم بارك بيبا يحييكم في صفحتكم البيولوجيا بالدارجة. لا تنسوا الاشتراك معنا في القناة للتواصل بكل ما هو جديد. في هذا الدرس ديال لا جونكسيون ولا لي جونكسيون سيلولير، غادي نشوفوا في هذا الفيديو رقم 1 بريزونطاسيون على لي جونكسيون سيلولير. دونك هذا الفيديو هذا في الاخر ديالو على يعني على فان ديال هاد لو شابيتر ديال هاد البريزونطاسيون غادي تكون قادر انك تعرف شنو كنقصدو بلي جونكسيون مومبرانير. داكور، وغادي تكون عارف الفرق ما بين الماكولا وزونولا، وغادي تعرف لي 3 تيب دو جونكسيون اللي كاينين سولون لا فونكسيون و سولون لا ستركتور ديالهم. دونك الاخر ديال الفيديو هذا تكون فاهم هادشي هذا، وفي الاخر ديال هذا الفيديو غادي تعرف لا تحدد لي جونكسيون سور ان شيما. تعطى لك ان شيما، ابارتيغ من هذاك لو شيما تعرف شنو هما لي جونكسيون اللي كاينين. مثلا سور ان ايبيثيليوم تعرف لي تيب دو جونكسيون اللي كاينين. و بطبيعه الحال في الاخر ديال هذا الفيديو هادي غادي تكون عارف لو ليان entre les jonctions ou les cytosquelettes. غادي تعرف العلاقه ما بيناتهم، ما بين لو سيتوسكوليت و لي جونكسيون سيلولير. بالنسبه لو سيتوسكوليت راه كاين لو كور ديال لو سيتوسكوليت راه كاين في القناه. اذا نبداو بهاد لا بريزونطاسيون. دونك لي جونكسيون سيلولير، شنو هما لي جونكسيون سيلولير؟ Les jonctions sont des domaines membranaires spécialisés. Ce sont des domaines membranaires، يعني مجالات تتواجدوا في الغشاء ديال الخلية. Ce sont des domaines membranaires spécialisés. فاش spécialisés في l'adhérence intercellulaire، يعني في يعني هذوك الخلايا باش الخلية تبقى لاصقة مع خلية واحدة أخرى. شنو اللي غيخلي الخلايا يكونوا ملاصقين مع بعضياتهم؟ يعني داك سكون ابيل لاديغونس، يعني خليه تكون لاصقه في خليه واحده اخرى. كنعرفوا مثلا ان تيسي، واحد النسيج، سي ان انسومبل دو سيلول، وهذوك لي سيلول وحده لاصقه في الاخرى. دونك شكون اللي مسؤول على ان هذوك الخلايا يبقاو لاصقين مع بعضياتهم؟ مثلا الا خدينا غير مثلا الخلايا ديال القلب، مثلا لي سيلول دو كور. الخلايا ديال القلب راه ملي كتجري ابري ان ايفور مسكولير، القلب ديالك شنو تيوقع؟ كيتزاد لو باتمون دو كور. ملي كيتزاد لو باتمون ديال لو كور، القلب ديالك كيتزاد الدقات ديالو. راه كاينه ان فورس كي تي اكزيرسي سور لي سيلول، راه كاين واحد لا فورس على دوك الخلايا ديال الجسم ديالك. ولكن رغم ذلك كيبقاو الخلايا ديال القلب متماسكين مع بعضياتهم، ما كيتشتتوش، ما كيتفرقوش، ميم سي لي ان باتمون. دونك علاش دوك الخلايا ما كيتفرقوش؟ ولا مثلا الخلايا ديال اي نامبورت كيل اورغان. دونك il y a une adhérence qu'on appelle une adhérence، كاين واحد تماسك خلوي ما بين الخلايا. داكور، دونك لي جونكسيون، هاد لي جونكسيون سيلولير ils ont une adhérence intercellulaire، c'est-à-dire chaque cellule كتماسك مع خليه واحده اخرى. شكون اللي كيساهم في التماسك ديال هاد الخلايا؟ سي سكون ابيل لي جونكسيون سيلولير. وكذلك كيساهموا في التماسك ديال هاد الخلايا مع الوسط الخارجي ديالهم، سكون ابيل لا ماتريس اكسترا سيلولير، يعني لو ميليو لونفيرونمون دو لا سيلول. دونك بور لاديرونس اونتر لي سيلول، يعني ما بين الخلايا مع بعضياتهم، والتماسك كذلك ديال الخليه مع الوسط اللي كاين اللي قريب ليها اللي كيحيط بها. Alors les jonctions cellulaires ce sont des zones de différenciation de la membrane des cellules، يعني هما واحد المناطق دو ديفيرونسياسيون بمعنى تيكون فيهم دي بروتين اللي هما سبيسيفيك بريزونت دون نومبرو تيب سيلولير. هاد لي جونكسيون سيلولير كاينين في بزاف ديال الانواع ديال الخلايا كيلقاو فيهم هاد لي جونكسيون سيلولير. الوغ هاد لي جونكسيون سيلولير كاينين اللي كنلقاوهم غير في لي سيلول ايبيثيليال. لي سيلول ايبيثيليال راه شفتو ان ايبيثيليوم، اكزومبل دي ايبيثيليوم، راه شفتو هادشي في ليستولوجي. كيكون عندك ايبيثيليوم اللي ما فاهمش شنو هما شويه لي نوسيون ديال ليستولوجي، راه كاين واحد الملخص في القناه يمشي يطلع عليه باش يتفكر شنو هو ان ايبيثيليوم. كتلقى اون لام بازال، كتلقى واحد لا سيلول فوق منه تكون ابيل ان تيسو ايبيثيليال. دونك سيغتان اونيكمون
كومونيكونت يعني مثلا بالنسبه لي سيلول ايبيثيليال كنلقاو واحد لو تيب ديال لي جونكسيون اللي هو لي جونكسيون سيري هما اللي كثار بزاف تسموا لي جونكسيون سيري سون سكون تروف اونيكمون دون لي سيلول ايبيثيليال. غادي نشوفوا هاد لي جونكسيون سيري شنو تنقصدوا بهم وهذا. حنا دابا اللي كيهمنا غير في الديفينيسيون هو ان بوغ ان تيسو سيلولير ولا بوغ ان نومبر دو سيلول يقدر نلقى عندهم واحد النوع فقط ديال لي جونكسيون ويقدر نلقى عندهم بزاف ديال دوطر مثلا دوطر تيب دو جونكسيون سيلولير نقدر نلقاهم عند دي زوطر سيلول دوطر على فوا دون لي سيلول ايبيثيليال اي نون ايبيثيليو بحال مثلا لي جونكسيون كومينيكونت. هذا نشوف هاد لي جونكسيون كومينيكونت بالتفاصيل ديالهم في لا فيديو ديالهم بطبيعه الحال. غير هنا ليسونسييل هو تفهموا تاخذ بعدا فكره على لي جونكسيون سيلولير. اذا لي جونكسيون سيلولير ماشي فين ما مشينا كنلقاوهم هذا هو لي اسونسييل. دونك شاك تيسو تيكونوا فيه دي جونكسيون ديالو على حسب الوظيفه ديالو على حسب لا فونكسيون اللي غادي يدير هذاك لو تيسو. دونك غير الياتوار كل حاجه عندها الدور ديالها. دونك سي سا ليسونسييل. دونك نتمنى انكم تكونوا خديتوا فكره. الهدف ديال هاد لا بريزونطاسيون ديال الفيديو الاول هو تاخذ فكره على لي جونكسيون سيلولير. لا ديتاي راه كل حاجه غادي نفصلوا بها في الوقت وفي الدرس المناسب ديالها. دونك لا كلاسيفيكاسيون ديال لي جونكسيون سيلولير اون جينيرال عندنا دو تيب دو كلاسيفيكاسيون. يمكن لينا نكلاسيفيو هاد لي بو كلاسيفي لي جونكسيون سيلولير selon leur morphologie globale, c'est-à-dire selon leur aspect. La morphologie c'est-à-dire l'aspect, c'est-à-dire ce qu'on observe يعني على حسب الشكل ديالهم. عندنا جو تيب سوا سو فورم اروندي تيكون بحال شكل كروي او لا سو فورم ديال لي بوند بحال دي سانتور داكوغ بحال السماطي بحال السمطه بحال السانتور. دونك هنا عندنا جوج ديال لي فورم. الا كانت لا فورم اروندي راه تنقولوا هاد لا جونكسيون سيلولير ماكولا سيتادير ا اون فورم كي اروندي سو فورم دو تاش بحال لي طاش راكم عارفين لي طاش مثلا ملي كطيح لك مثلا شي بقعه ديال الزيت ولا شي حاجه على شي توب مثلا كيخلي اون طاش مثلا شي ما عرفتش. المهم لي طاش راكم عارفين شنو هما لي طاش يعني تبقى اون طاش. دونك لا فورم ديالهم سو فورم دو طاش غير باش تكون عندكم اون ريبريزونطاسيون على لا فورم ديال ماكولا. دونك لي ماكولا سو سون دي لا فورم ديال لي جونكسيون سيلولير اللي تيكونوا اروندي تكون الشكل ديالهم اغوندي تيكون كروي داير هكذا. وكاين لا فورم دو سانتور دي سكون ابيل زونولا. دونك هذا هما اللي كاين سولون لا فورم. دونك هادو هما الكلاسيفيكاسيون ديال لي جونكسيون سيلولير. عندنا لي جونكسيون ماكولا اي لي جونكسيون زونولا. ماكولا راه سو فورم اغوندي و زونولا سو فورم اللي هما سو فورم دو بوند ولا دو سانتور. هذا هو اللي كاين. بالنسبه لا كلاسيفيكاسيون الاخرى على حسب لا فونكسيون. دونك الا بغينا نكلاسيفيهم بغينا نديرو اون كلاسيفيكاسيون سولون لوغ فونكسيون. سولون لا فونكسيون عندنا 3 تيب على حسب الوظيفه ديالهم. كاين لي جونكسيون اللي هما اوكلوزيف. ملي تنقول اوكلوزيف يعني كيسد شي حاجه تغلق الفرم. ce sont des jonctions qui scellent les cellules en un épithélium de manière à contrôler la perméabilité de ces tissus. يعني تنقولوا كيتحكم في النفاذيه ديال الخلايا ولا ديال هاد الانسجه وما كيخليش شي حاجه تدخل ليهم ولا تخرج منهم. دونك كيتسموا دي جونكسيون اوكلوزيف يعني تيسدوا داك لو تيسي. كاين لي جونكسيون دونكراج يعني بحال قلتي التشبت ولا يعني تلصق في شي حاجه سكون ابل لي جونكسيون دونكراج. هاد لي جونكسيون دونكراج ال اتاش ميكانيكمون لي سيلول يعني كيشد الخليه كيلصقها مع خليه اخرى سكون ابل لونكراج يعني الكول لي سيلول كيلصق خليه مع خليه سكون ابل لي جونكسيون دونكراج. ال اتاش ميكانيكمون لي سيلول اي لور سيتوسكوليت بطبيعه الحال تيشد هاد لي جونكسيون هادو كيشدوا الخليه. والسيتوسكوليت هو اللي كيعطي الهيكل ديال الخليه هو اللي كيعطي الشكل الخليه هما عباره عن مجموعه من البروتينات اللي كيعطيو الخليه الشكل ديالها كيتسمى سيتوسكوليت اولا الهيكل الخلوي. الوغ سيلول فوازين او على ماتريس اكسترا سيلولير يعني هاد لي جونكسيون دونكراج كيخلي الخليه تلصق مع خليه واحده اخرى ولا تلصق مع لو سيتوسكوليت وتلصق مع الوسط الخارجي. وكان عندنا لي جونكسيون اخرين اللي هما لي جونكسيون كومينيكونت. هاد لي جونكسيون كومينيكونت كيخليو لو باساج العكس ديال اوكلوزيف ما كيخليو حتى حاجه دوز
يعني الدور ديالهم كيكونتروليو لا بيرميابيليتي. بالنسبه لي جونكسيون كومونيكونت اي بيرمي لا كومونيكاسيون ما بين سيلول و سيلول. دونك هذا هو اللي كاين بالنسبه لا كلاسيفيكاسيون ديال لي جونكسيون سيلولير. دونك نو زافون كلاسيفيكاسيون سولو لا فورم على حسب الشكل ديالهم. كاين ماكولا او زونولا، ماكولا اروندي، زونولا سو فورم دو سانتور. وكاين كلاسيفيكاسيون على حسب لا فونكسيون. كاين لي جونكسيون اوكلوزيف، لي جونكسيون دونكراج، اي لي جونكسيون كومونيكونت. دونك كل حاجه والدور ديالها، وهادشي غادي نفصلو فيه بالتفاصيل. بالنسبه لهاد لو طابلو اللي كاين عندنا هنا لي جونكسيون اوكلوزيف. دونك لي جونكسيون اوكلوزيف كاين فيهم سو سون دي جونكسيون سيلول سيلول، يعني تكون من خليه مع خليه، و تيكونوا عند لي فيرتيبري. اكزومبل ديالهم هما لي جونكسيون سيري. وكاين لي جونكسيون سيبتال اللي كنلقاوهم عند لي زانفيرتيبري. لي جونكسيون سيبتال كنلقاوهم عند لي زانفيرتيبري. هادي غير اكسبسيون لان نقدر تلقى في شي اكزامان ولا شي حاجه. دونك بالنسبه لي جونكسيون اوكلوزيف هادو كاين لي هما سو سون دي جونكسيون سيلول سيلول، وتلقاوهم يعني من تيكون عند لي فيرتيبري تلقاو عندهم لي جونكسيون سيري، وعند لي زانفيرتيبري كنلقاو لي جونكسيون سيبتال. وبالنسبه لي جونكسيون دونكراج يعني اللي يخليو الخليه تلصق مع خليه ولا مع الوسط الخارجي. دونك سو سون دي جونكسيون اللي تيكونوا اما سيلول سيلول بحال لي جونكسيون اديرونت ولا لي ديسموزوم، غادي نشوفوهم بلي ديتاي في لو فيديو جايين. وكاين لي جونكسيون سيلول ماتريس اكسترا سيلولير، هادو كاين بحال اكزومبل ديال لي كونتاكت فوكو وديال لي ايمي ديسموزوم. هادو راه غادي نشوفو كل هادشي هذا بالتفاصيل، لي زيمي ديسموزوم لي ديسموزوم كلشي هادشي ما يخدعكمش، راه ساهل هادشي هذا غادي نشوفوه بلي ديتاي. دابا اللي كيهم هو غير تاخدو لا كلاسيفيكاسيون ديال هاد ديال لي جونكسيون على حسب لا فونكسيون ديالهم. وكاين لي جونكسيون كومونيكونت كي بيرمي لا كومونيكاسيون بحال مثلا لي جونكسيون سيلول سيلول. مثلا هما لي جونكسيون كومونيكونت راه كيديروا لا كومونيكاسيون ما بين خليه وخليه، بحال لي نيكسوس باغ اكزومبل اللي كيخليو بعض المواد بحال الكالسيوم بحال بعض المواد يدوزو من خليه لخليه، سكون ابل لي نيكسوس. ولا هاد لي نيكسوس اون جينيرال راه كيدوزو غير المواد الصغيورين يعني دو بتيت طاي. وكاين لي بلاسموديزم. البلاسموديزم تيكون عند لي فيجيتو. هذا البلاسموديزم راه تيكون عند الخليه النباتيه، تيكون عندهم بلاسموديزم لي سيلو فيجيتال. اون تروف لي بلاسموديزم كوم فورم دو جونكسيون كومونيكونت. هادشي اللي كاين بالنسبه لا كلاسيفيكاسيون. دونك لا كلاسيفيكاسيون عندنا ربما راه واضحه، راه ما فيها حتى شي حاجه اللي هي صعوبات. دونك كلاسيفيكاسيون على حسب لا فورم وعلى حسب لا مورفولوجي. On passe à l'exemple cellulaire ديال هاد لي سيلول ابيثيليال. دونك باغ اكزومبل ها هو عندنا مثلا هاد ليكزومبل، هادي الخلايا ديال الامعاء سكون ابيل لا ميكروفيزيتي انتستينال. هانتوما خلايا ديال الامعاء كما كتشوفوا مثلا عندنا لا لام بازال. دونك هادي سي هذا تيسو ابيثيليال. علاش تيسو ابيثيليال؟ ها لا لام بازال، عندنا لام بازال. نشوف الا كان عندي هنا شي ستيلو، ناخذ ان كريون فوالا. ها هو ها لا لام بازال، عندنا هنا لام بازال. لا لام بازال هي هادي كلها كتسمى، هادي كلها كتسمى لام بازال. دونك هاد لا زون هادي كلها كتسمى لام بازال. بطبيعة الحال لا لام بازال راه سي تري امبورطونت باش بوغ الاخر. باش ناخذ ان اوتر كرايون لاكو. دونك لا لام بازال هي فاش كتلصق بطبيعة الحال لي سيلول شرا في ليستولوجي. او بطبيعة الحال عندي لي جونكسيون. دونك بالنسبة لي جونكسيون اللي كاينين، دونك كاين دي جونكسيون اللي هما دونك كاين لي جونكسيون هنايا اللي هما سو سون دي جونكسيون سيري. كاين دي زوتر جونكسيون اللي تيكونوا سكون ابل لي جونكسيون اديرونت. وكاين اكزومبل ديال لي ديسموزوم، ها هو ديسموزوم اللي هما ولاصق مع لي فيلامون انترميديير. دونك لي ديسموزوم هنا الا لاحظتوا راه داخل مع لا سيلول وداخل مع لي فيلامون انترميديير. دونك هنا باش يعطي لا فورم للخليه pour garder la forme de la cellule et il permet l'adhérence، يعني الخليه تبقى شاده في راسها واقفه. دونك لاحظوا معايا لي فيلامون انترميديير. لي فيلامون انترميديير راه شفناهم في السيتوسكوليت. هاد لي فيلامون ولا مثلا لي فيلامون داكتين حتى هما لي ميكروفيلامون داكتين حتى هما في السيتوسكوليت.
دونك هاد لي ميكروفيلامون انترميديير و لي فيلامون داكتين ميكروفيلامون دانتي لاصقين حتى هما عندهم علاقه مع ايش؟ عندهم علاقه مع لي جونكسيون، كاين مع لي جونكسيون سيري، مع لي جونكسيون اديرونت ومع لي ديسموزوم. لاحظوا معايا مثلا لي نيكسيس سو سون دي جونكسيون كومونيكونت. انت كتشوف معايا لي نيكسيس هنا، الا خديت انكم سمحوا لي باش يبان لكم هادشي هذا ما كثرش عليكم. دونك الا خديت مثلا هاد النيكسوس، لاحظوا معايا النيكسوس غير في هاد لابارتي هادي، راه il permet la communication. راه هي لا سيلول، عندي هاد لا سيلول هادي، هادي خليه، وعندي هاد لا سيلول هادي. دونك سو سون دو سيلول. شكون اللي تيدير لا كومونيكاسيون ما بين هاد لا سيلول وهاد لا سيلول؟ لي جونكسيون كومونيكونت. فوزافي ان اكزومبل هنا ديال النيكسوس، هادو هما لي نيكسوس كيتسموا النيكسوس. دونك هاد النيكسوس راه il permet la communication cellulaire. دونك كيخلي لي كومبوزي دوزو من ان سيلول ان سيلول. دونك هادو هما لي تيب ديال لي جونكسيون. دونك عندنا لي جونكسيون اللي هما لي جونكسيون سيري، يعني سو سون دي جونكسيون سيلول. كاين لي جونكسيون اديرونت. هاد لي جونكسيون اديرونت راه تيكونوا مع سوا سيلول سوا سيلول ماتريس اكسترا سيلولير. بحال مثلا هنايا كيشدو حتى الخليه مع الوسط الخارجي. هنايا لاحظتوا في هاد لا زون هادي، هنا راه كاين سيلول كاين سيلول ماتريس اكسترا سيلولير، تسمى دي جونكسيون اديرونت. وعاد كاين مثلا لي ديسموزوم، تا هما ديسموزوم راه داخلين تا هما بالنسبه لي جونكسيون اديرونت سيلول، وحتى هما في مع لا ماتريس اكسترا سيلولير، مع الوسط ديال الخارجي ديال الخليه. تا هما هذا كيشدوا الخليه، يعني التماسك ديال الخليه مع الوسط الخارجي ومع الخلايا الاخرى المجاوره. وكاين لي نيكسوس، عندنا هنايا لي زيميديسموزوم. هنا مثلا ايميديسموزوم. علاش ايميديسموزوم؟ هذا ديسموزوم لانه كاين عندي واحد في هذه الخليه واحد في الخليه الاخرى، كيتسمى ديسموزوم. ايميديسموزوم راه كيكون شاد غير في الخليه مع لا ماتريس اكسترا سيلولير، كيتسمى ايميديسموزوم. ليميديسموزوم راه شاد هو هاد ليميديسموزوم اللي كتشوفوا معايا هنايا، هذا راه شاد في لا لامبازال وشاد في لا سيلول، يعني مخلي الخليه في لاديرونس مع الوسط الخارجي ديالها. وبالنسبه للديسموزوم، هاد لي ديسموزوم تيشدو خليه مع خليه واحده اخرى. دونك لي ديسموزوم ولي زيمي ديسموزوم باش تعرفوا الفرق ما بيناتهم، غير من انطلاقا من الوظيفه ديالهم. دونك نتمنى انكم تكونوا فهمتوا هاد لابارتي. دونك لي جونكسيون سيري الدور ديالهم راه واضح، اللي هو ما تيخليش داك لا بيرميابيليتي تكون ما بين السيلول والسيلول، يعني تيسد لا سيلول كون في دي جونكسيون اوكلوزيف. كاين لي جونكسيون اديرونت qui permet soit la communication entre ماشي la communication mais l'adhérence cellule ولا cellule matrice extracellulaire. وكاين ليكزومبل ديالهم بحال لي ديسموزوم. وكاين لي نكسيس اللي هما دي جونكسيون كومونيكونت كيديروا لا كومونيكاسيون اونتر سيلول اي ان اوتر. دونك هادشي هذا راه ما فيه حتى شي حاجه اللي هي صعيبه. الواحد غير خصو يخدم عقلو ويشوف مزيان، يدير لوبسيرفاسيون ويضبط المصطلحات وما يكون غير التيسير. إذا هذا هو اللي كاين. دونك لي جونكسيون كونستيتيو سوفون دي زون دانتيراكسيون entre membrane plasmique et le cytosquelette. Donc en général يعني تيكون تداخل ما بين لوسيتوسكوليت وما بين هاد لي جونكسيون، هادو لي جونكسيون سيلولير. وبطبيعة الحال هاد لانتيراكسيون الدور ديالها سي دو دوني لا فورم على لا سيلول، وكيخلي لا ريجيديتي تكون في لي سيلول باش يبقاو تماسكين مع بعضياتهم. Et il participe également à la communication cellulaire et intercellulaire، يعني تكون واحد التواصل ما بين الخلايا en contrôlant des voies métaboliques ou l'expression de génome. هادشي هذا غادي نشوفوه بلي ديتاي في الدروس الجايين. باغ اكزومبل هاد مثلا التواجد ديال الجليكوز في واحد الخليه ولا في خليه اخرى، يمكن التواجد ديال الجليكوز بواحد الكميات انه اكتيفي لينا واحد ليوجين مثلا ولا واحد المورثه باش دار لها ليكسبرسيون. مثلا في البنكرياس مثلا الا تزاد التركيز ديال الجليكوز راه كيتاكتيفاو دي جين باغ اكزومبل ديال باش يتم لا سانتيز ديال الانسولين. اولا مثلا الا كان الجليكوز قليل كتاكتيفا مثلا لي جين باش يتم لا سانتيز ديال الجليكاغون باغ اكزومبل اولا شي حاجه بحال هكذا. دونك ليكسبرسيون دو جينوم راه توجور تيكون ان ريترو كونترول سكون ابيل، تيتدخل فيه دي نيروميدياتور، كيتدخل فيه بزاف ديال الحوايج في هاد ليكسبرسيون دو جينوم. دونك لورغانيزم لورسكيل ترافاي اون توتاليتي.
دونك هاد لو كونترول هذا سيفيكتوي غراس ا دي بروتيين périphériques cytosoliques comme les protéines G monomériques retrouvées dans certains entre elles بحال لي جونكسيون سيري. دونك مثلا هنا في هاد لو كونترول اللي كنت كنهضر عليه يعني تيكون واحد لو غيترو كونترول هذا كيتدخلوا فيه دي بروتيين سكون ابيل لي بروتيين جي اللي تيكونوا دي بروتين مونوميريك يعني تيكون عندهم اون شين و تي اكتيفيو البارتيسيب دو لا كومونيكاسيون انترسيلولار. دونك الحصه الجايه غادي نشوفوا لي جونكسيون سيري ان اكزومبل ديال لي جونكسيون اوكلوزيف. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا معنا في هذه الحلقه هذه. ما تنساوش تشتركوا معنا في القناه وديروا جيم وديروا سبسكرايب وتبارطاجيو لا فيديو مع الاصدقاء ديالكم.